إلى يوم الجزاء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. अच्छा भी तमामी अहबाब आवाज़ बुलंद मोहब्बत न दरूद पढ़ो नबी पाक दी ज़ात पे। अस्सलातु वस्सलाम।